السلام عليكم حبيباتي، كي راكم غاية؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اني عارفه طولت عليكم بالبزاف. اليوم جبت لكم سكالوب ساهل ماهل، الماكلة البنه تاعه ما نقولكمش روعه. هنا عندي les épices، كركم الحرور، سكنجبير، فلفله حمراء، الكيري، الزعفران. نزيدو هنايا الملح، وهنايا تيك الرند، 3 مغارف تاع الزيت، ما نكتروش الزيت، ونخلطو كاع المقادير في رحبه ونخلوه ساعة يرتاح في الفريجيدير. ديك البنه تاعه ما نقول لكمش روعه. نزيدو نرمدوه في الفرينة ونقلوه في الزيت. تبعوا معايا هنايا، راني نرمد فيه، ندرته في المقله، راني نقلي فيه ونقصوا له الغاز، نخلوه في خاطره. ها وين وجدته، شوفوا كي جا ما شاء الله. وسلام.